الماء والزهر ومع مع زهري لحظي الموقلي. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي فكم فكم تيملي غزيل عقيقلي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخاجلي فقال بس بستني فلم يجد بالقوبلي. وقلت وصوص واصلا فجاء صوت من علا فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والخوذ ما لطارب من فعل هذا الرجل فولولت وولولت فلي ولي ويللي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. لما رأته أشمط يريد غير القوبلي وبعده لا يكتفي إلا بطيب الوصل لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنوقلي وفتية سقونني قهوة كالعسال لي. شممتها بأن في أسكى من القرنفلي في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي. والعود دندندان لي والطبل طب طاب لي طب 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 طاب لي. والرقص قد طاب لي والسقف قد سقسق لي. شوى شوى وشاهش على ورقص فرجلي. وغرد الغمر يصيح مالل في ماللي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجلي. والناس ترجم جاملي في السوق بالقلقل لي. وكل كعكعكعك خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقلي إلى لقاء مالك معظم مبجلي. يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدام لي أجر فيها ماشيا مبغددا للذيلي. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصلي. نظمت قطعا زغرفة يعجز عنها الأدبلي. نقشتها بأنملي على صخرة من جبلي. أقول في مطلعها صوت صفير البلبلي.